السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة نيوز نتورك دي زاد. قبل أن نبدأ الفيديو لا تنسى أن تشترك في القناة وتضغط على زر اللايك وتفعل الجرس حتى يصلكم كل جديد. المهم خوتي، ما تنسوناش قبل ما نبداو الفيديو برك، ما تنساوش ديروا لنا اللايك وتعطونا الاشتراك باش يوصلكم كامل جديد. المهم قال لك كاين عفو رئاسي ان شاء الله في دي ذكرى تاع الاستقلال تاع الجزائر، الذكرى ال 61 ان شاء الله بربي. ندخلوا الاول خبر لهنا الجريدة خبر بريس ونشوفوا لنا واش قال لك خبر بريس. قال لك اعلن التلفزيون الوطني قبل قليل انه يتم ترقب بيانا لرئاسة الجمهورية يتضمن اجراءات العفو الرئاسي لفائدة النزلاء بمناسبة الذكرى ال 61 لعيد الاستقلال والشباب. كما راكم تشوفوا خاوتي، هاي قدامكم النص راه مكتوبة، هذه التصويره تاع عبد المجيد تبون باللي كاين عفو رئاسي، كاين محابسيه راهم يخرجوا. Bien، هو من بعد لاحقا ان شاء الله بربي راح تخرج التفاصيل، شكون هما اللي راح يمسهم هذا العفو وشكون اللي مش راح يمسهم. ديروا لنا اشتراك باين نوافيكم بالجديد كامل، اول ما يخرج الاعلان ان شاء الله نحط لكم. المهم هذه جريدة خبر بريس. نشوفوا ثاني جريدة الخبر. جريدة الخبر معروفة تاع دولة وفيها مصداقية كبيرة. بيان لرئاسة الجمهورية يتضمن إجراءات العفو الرئاسي عن النزلاء بمناسبة الذكرى ال 61 لعيد الاستقلال والشباب. ربي يطلق ان شاء الله صراحة من الحبس هذو. كاين ناس بزاف مظلومة، كاين ناس بنضغارت، كاين ناس الاخر. حنا ماناش مع المجرمين الكبار هذوك، bien sûr هذوك ان شاء الله نقولوا ما يتمسهمش، mais كي شغل جماعة القضايا خفيف ان شاء الله الله يطلق سراحهم ان شاء الله، الله يطلق سراحهم ان شاء الله. المهم جريدة بريس هذه شفناها. النهار، نشوف النهار واش قالت. النهار قال لك الرئيس تبون يصدر عفوا رئاسيا بمناسبة الذكرى 61 لعيد الاستقلال والشباب. أصدر رئيس الجمهورية عبد المجيد تبون عفوا رئاسيا لمناسبة الذكرى 61 للذكرى 61 لعيد الاستقلال والشباب، حسب ما أعلن عنه التلفزيون الجزائري. نروح الموقع الرسمي ونشوفوا شنو كاتبين لهنايا. عفوا، الاعلان هذا خاطينا هنا. الرئيس الجمهوري يصدر عفوا رئاسيا بمناسبة الذكرى 61 لعيد الاستقلال والشباب. نشوفوا هذه وين قريناها. نهبطوا لهنا تحت. قال لك ووفقا للمصدر نفسه فإن الإجراءات العفو الرئاسي لفائدة النزلاء سيعلن عنها في بيان لرئاسة الجمهورية. يعني مازال ما اعلنوش عليها هما. صح قال لك باللي كاين عفو رئاسي، اصدر رئيس الجمهورية اصدر باللي كاين عفو رئاسي، ماشي شو الهضرة تاع ريح ولا كاين الناس راح تخرج من الحبس، كاين الناس راح تمشي هذا العفو الرئاسي، mais مازال ما خرجش البيان. اول ما يخرج البيان ان شاء الله راح نحط لكم في القناة. ما تنساوش تعطونا الاشتراك باه يوصلكم جديد. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.